السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يقول الحق ويهدي السبيل. أما بعد، أيها الرئيس الحفلة ومسؤول الكلية وأساتذتي الكرام والضيوف العظام وأخواتي في الله، موضوعي في هذه الحفلة الميمونة المباركة الخلق الحسن وحال المسلمين في العصر الحاضر. أيتها المستمعات، الأخلاق جوهر الإنسانية والفطرة، وفيه قوة جاذبة، وبه يرفع القوم وينزل، ويكرم الرجل ويذل. فمن اختار الخلق الحسن أفلح في الدنيا والآخرة، ومن رجح الأخلاق السيئة وترك المكارم والفضائل فقد خزى وندم وخسر في الدنيا والآخرة. أيتها المستمعات، اعلمنا أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث نبيا، ومن مقاصده الجليلة أن يعلم الناس الخلق الحسن ويزكيهم ويطهر قلوبهم من الحرمات والرذائل، وأن يتحلوا بالمكارم والفضائل، كما قال الله تبارك وتعالى في سورة الجمعة: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وإليه أشار النبي صلى الله عليه وسلم منوها حتف بعثته في قوله: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقد اتصف النبي صلى الله عليه وسلم بصفات حسنة قبل البعثة، كما يدل قول خديجة رضي الله عنها للنبي صلى الله عليه وسلم: كلا والله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. وقد أثنى الله عز وجل في محكم تنزيله: وإنك لعلى خلق عظيم. أيتها المستمعات، إن النبي صلى الله عليه وسلم أسوة لنا ورحمة، وقد ورد فضائل حسن الخلق في أحاديث عديدة، كما ورد في صحيح البخاري قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. وإن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. أيتها الأخوات، الصفات المخصوصة من الخلق الحسن التي بر الوالدين والصدقة وقضاء حوائج المسلمين والجود وصرف المال في سبل الخير وإيفاء الوعد والمشي على الأرض هونا والصدق في كل أمر وعدم الكذب والغدر وشهادة الزور والإسراف في الإنفاق. وهذه صفات المؤمن التي تدل على مكارم الأخلاق. أيتها الأخوات، قد اتصف أسلافنا بالصفات الحسنة واتخذوا المكارم والفضائل عادة لهم، فلذلك هم فتحوا البلاد والقلوب وبلغوا دعوة الإسلام كاملة، ودخل الناس في الإسلام أفواجا بأخلاق المسلمين. وأما المسلمون اليوم هم يرجحون الدنيا وما فيها من الرذائل والمكاره، ويذرون الآخرة، ولا يبالون الخلق الحسن ولا يهتمون به، فلذلك هم لا يفوزون ولا يفتحون القلوب، ولا يدخل كثير من الناس في الإسلام بزوائلهم. ومما يجب على المسلمين اليوم أن يفكروا في حالهم ويتخذوا المكارم والفضائل عادة لهم، ويجتنبوا الرذائل والمكاره، ويبلغوا دعوة الإسلام بخلقهم الحسن. أخيرا، أدعو الله عز وجل أن يوفقنا فعل الطاعات والخيرات، ويجنبنا منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. آمين، والسلام عليكم ورحمة الله. अब आपके सामने